السلام عليكم واهلا وسهلا، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم واحد الدفتر من بين اهم احداث دازت عندي في التكوين المهني، اللي هو هذا الدفتر. هذا كيسولوني فيه بزاف ديال الدراري شنو هما المميزات ديالو، شنو كنعمرو فيه، علاش غنحتاجوه. هذا الدفتر ديال التكوين اللي داير تقريبا شي 50 درهم، الثمن عنده هنا 50 درهم داير. هذا مهم بالنسبة للطلبة المتدربين في التكوين المهني. وكل واحد ما عرفش التخصصات الاخرى واش دايرين لهم هذا الدفتر. المهم كنت كنقرا في la mécanique، دايرين لنا هذا الدفتر هذا ضروري ديال stage. غنشارك معكم المعلومات، شنو كنعمرو فيه، شنو كنديرو فيه، علاش كنحتاجوه، علاش كيصلح. صراحة مع ذكريات كثيرة بزاف، يعني فيما كنت كنمشي شي كراج كنت ضروري نعمر المعلومات ديالي تمايا. يعني انا كنت كنقلب عليه حيت normalement كيديوه، انايا كنبقى عندي، وكنت كنقلب على شي اوراق وشي بحوث ولقيتو، ما عرفتش كيفاش حتى لقيتو. المهم لقيتو وحبيت انني نبارطاجيه معكم. المهم هذا راه مهم للدراري، الدراري ديال التكوين مهم ليهم بزاف. وصراحة كما كنقولوا هذا هو الوجه ديالك في la mécanique، هذا هو الوجه ديالك. يعني هذا الدفتر هذا راه هو الوجه ديالك، كيعرف الاستاذ انك شنو درتي وشنو ما درتيش، كيعرفك واش كتستاجي ما كتستاجيش. المهم هذا الدفتر هذا مهم، غنبارطاجي معكم شنو كنت كندير فيه ولا les activités اللي كنت كندير فيه. والصفحة الاولى ديالو هذه الصفحة ديال البديه ديالو، هنايا المعلومة فيها التصويره، فيها الطابع ديال المؤسسة، هنا المعلومات ديالك، سميتك، كنيتك، فين ساكن، المدينه، النمره. هاد les parties هادي الثانية تحت، هادي الثانية هادي المعلومات ديال branche اللي داير، ال filière داير، الا دايرين 3 mois، واش technicien spécialisé ولا technicien ولا qualification، هادو les niveaux ديال الدبلوم. هنايا المعلومات ديال المؤسسه، هنايا فيها السمية ديال المؤسسه، l'ISTA، l'adresse ديالها، l'assurance ديالها، formateur يعني الاستاذ، كان الاستاذ ديالنا استاذ عبد الرزاق فقير، استاذ لا يعني صراحة له أزكى التحية والتقدير. الأستاذ ديالنا أستاذ فقير صراحة أستاذ بمعنى الكلمة، علمنا بزاف ديال الحوايج. صراحة كنشكرو من هذا المنبر، من هذا الفيديو كنوجه تحية كبيرة كبيرة ليه بزاف وكاع الأساتذة ديال المؤسسة اللي قراونا وتعبوا معنا وسهروا معنا، أستاذ إتعلا، بو عمارات، الأساتذة ديال أستاذ الزباط محمد، لهم أزكى وتحية والتقدير لهم بزاف. يعني عشنا معهم بزاف ديال الذكريات. وهنا هاد ال partie هادي ديال الكراج، هنا ديال ال partie ديال الكراج اللي فيه سمية الكراج، العنوان، ال gérant ديالو. هنا كان الكراج ديال، كاتب هنايا كراج عثمان صرفي auto. يعني هنايا l'adresse ديالو، les activités ديالو يعني automobile، يعني réparation automobile. هنا les périodes ديالو، يعني ال période الفترة اللي خدمت معاه، ثم كذلك l'alternance، يعني واش كتخدم معاه بالشهر بالشهرين على حسب. هنا les noms ديالو، السمية ديال المعلم ديالي كان سميتو عثمان، له ازكى وتحية والتقدير. المعلم ديالي صراحة كنوجه هو التحيه، يعني به هو كنت انا، يعني بلا به ما كنتش غنكون انا، وعلمني بزاف ديال الحوايج. كنوجه ليه التحية عثمان المعلم ديالي، تحياتي ليك خويا. هنا هادي بارتيات هادو كيكونوا خاويين هنايا، هادي ديال بحال نقولوا معلومات ديال المؤسسة ولا معلومات ديال الدفتر. هذا بحال نقولوا ال statut ديال المؤسسة والقانون الداخلي، ها هي ال cachet ديالها هنايا طابع. voilà هادو هما البارتيات اللي مهمين، هادو هما البارتيات اللي مهمين. كاين هاد ال partie هادي اللي خاصة بالاستاذ، وكاين هاد ال partie هادي اللي خاصة بك انت ك stagiaire. هنا كنا بدينا في 2020، هنا كنا بدينا في 2020 في اكتوبر في 14. 2020 ديال ال période اللي كنا بدينا فيها. هنا الاستاذ كان بدانا les matières ديالو هنايا، حيت هنايا كاينه. Les matières TP، يعني كدوز نظري و pratique، يدوز معاك. شوف انت اللي شوف كيفاش غادي يبدا معاك. هنا المواد، وهنا كيعطيك المواد، وهنا كيعطيك السوايع. كيخدم معاك المواد وكيخدم معاك السوايع، يعني كل مادة وشحال من ساعة خدم فيها. يقدر مثلا تزيد، مثلا هنا في هاد ال partie هنايا يقدر يتزاد لك هنايا ماده، يعني ال contenu ديال المادة اللي قبل، ويدير لك السوايع ديالها، يعني شحال من ساعة خدمتي. هنايا كان درنا المادة الاولى والثانيه، كنا خدمنا جوج، يعني 101 و 102. هنايا ديال des bases formation، هنا كنا كنديرو التعريفات، التعريف ديال الماده. هنا كنا كنديرو التعريف. هادو كانوا خاويين، يعني ما يمكنش انك دير شي stage. هنا كنا كاع ما كنا خرجنا stage هنايا، يعني بقات خاوية ال partie. هنا فاش ندخلو للعمق، هنا باش نبداو، هذه بدايه باش نبداو هنايا. هنا دار معنا الاستاذ dessoudage، découpage، بحال هاد المواد اللي بدينا فيهم ال mèche، فيهم هداكشي ديال ال tour، ال partie ديال ال tour، اللامه هادي من الله بدينا هنايا. موراها خرجنا stage période هنايا في 2021 في شهر 2 28، وفاش غندخل للمؤسسه غندخل حتى شهر 3 في 28. يعني خرجنا stage في 2 في 28، وغنبداو الدراسة في شهر 3 في 28، يعني شهر ديال stage. هنا استاذ دار معاك الماده، هنا كتخرج stage. واول stage هنايا changer plaquette de disque frein système، وتما كذلك changer le volant moteur، disque l'embrayage و boîte de vitesses، changer de boîte de vitesses Dacia ال Fiat. يعني هنايا كدير حتى النوع ديال السيارات مثلا اللي خدمتي. وفي هاد ال partie اللي كنتمنى من الانسان ما يكذبش، يعني داك الشيء اللي خدمتيه تكتبو عادي جدا. هنا كنا بدينا هنايا كنخدمو، هنايا خدمنا داكشي اللي ال guidon. هنا هاد ال partie اللي كيعمرك اما الاستاذ اما كتعمر انت. الاستاذ اللي كان شوية عنده شي مستوى ثقافي ولا داك كيعمر لك هاد ال partie هادي وكيدير لك l'évaluation ديالو، يعني واش مزيان ولا عيان على حسب. وحنا الاستاذ ديال المعلم ديالنا كان كيدير لنا مزيان هنايا، حيت انا déjà غتقول لي علاش درتي boîte vitesses، يعني كنت انا سابق الحرفة شوية بواحد تقريبا واحد عام ونص واكثر. يعني هادشي هذا كنا فايتين، يعني كانت كتجيني ساهله انني نهبط la boîte vitesses من الطوموبيل، يعني كانت كتجيني ساهله، ماشي شي حاجة اللي هي، يعني كنت خدمت على راسي من قبل. Voilà، هنايا عاوتاني les modèles 107، entretien de système refroidissement lubrification. هنا هذا الموديل كيقول ديال دورة المياه في المحرك ودورة التزييت اللي هو التشحيم، كيفاش كيدور الماء وكيفاش كيدور الزيت. هنا كنا كنقريناهم هاد les contenus اللي كان قرانا الاستاذ. كان قرانا refroidissement، قرينا thermostat، radiateur، la pompe à eau، le système de graissage، la pompe huile، bypass et filtre. هنا كيدير لك السوايع، 30 ساعة قريناها، يعني صافي قرينا الموديل. هنا modèle 1 8 108، préparation de moteur essence. هنا الاستاذ كيهضر معاك pratique. هنا الاستاذ كيوريك يعني في الورشة ديالو تما كيوريك ال pratique. هنا كيوريك ال combustion، les injections d'essence H-Jetronic و L-Jetronic. هاد H-Jetronic و L-Jetronic هادو بعد les systèmes ديال l'allumage اللي كانت دارتهم بوش، هادو ديال ال moteur essence. Sonde lambda اللي هو capteur ديال catalyseur، l'allumage par bougie، يعني هادو في système moteur essence، 30 ساعة كان دار معنا. وهنا خرجنا في stage عاوتاني. هنا كدير changer moteur Jetta et Golf 4، réparation distribution moteur Dacia، Fiat، Renault. كان كيبان لكم هانتوما الاخوان، عندنا هنايا réparation injecteur fuel diesel et voiture Renault Clio. هنا ال cachet، هنا هاد ال partie ديال الاستاذ، يعني الاستاذ كي يعني هو عطاك المادة وهنا كتعطيه stage، يعني هاد القضية مزيانه. هنا هو كيعطيك المادة وهنا كتعطيه stage. وهنا هاد stage هذا. الاستاذ كان كيزير معانا، يعني ماشي اجي وعاد تكتب له، واجي تبقى تجي تكتب لنا اي حاجة كتبتيها يناقشها معاك. وهذه هي الميزة اللي كان الاستاذ ديالنا كيشدد فيها بزاف. يعني الاغلبية ديال الدراري كانوا كيكذبوا او كيغشوا او شي حاجه. الاستاذ كان كيدخل معاهم في تساؤلات، في حوارات، باش كيعرفهم واش vraiment خدموا ديك الخدمة ولا ما خدموهاش. كان كيزير مع الدراري، وهذه هي الميزة الوحيدة اللي في الاستاذ. يعني كان كيزير معنا الاستاذ بزاف، وكان كيجي عندنا للكراج وكان كيشوف بعينو واش vraiment كنخدمو ولا ما كنخدموش. كيسول المعلم واش هاد السيد هذا واش خدام، واش كيدير هاد الشيء، واش vraiment كيدير هاد الشيء. و هو اصلا استاذ الفقير كتجاتني خبارو من بعد انه كان كيسول من بعيد عليا واش vraiment واش كان كيخدم ولا ما كيخدمش. وهذه هي الميزة اللي عند الاستاذ، وهي الروح اللي كيعطي للطلبة ديالو انه يتمكنوا في ال domaine ديالو. وكنوجه ليه اقدر التحية وازكى التحية والتقدير الاستاذ ديالنا فقير، كنشكرو بزاف صراحه. نكمل لكم. هنا عندنا très bien، très bien، très bien. هذه كان كيديرها اما المعلم، هذه كان كيديرها المعلم ولا كديرها نتايا. يعني انت الا كنتي كتشوف راسك vraiment كتخدم، راه انت دير très bien، تستاهل. ولا كنتي شوية ضعيف، من التواضع انك دير انك راك ضعيف شويه. المهم انت غادي، يعني انت على حسب التوجه ديالك في الخدمه. وهذا ال cachet اللي كان كيتثبت داك الكراج اللي كنتي خدام فيه، هذا هو ال cachet. مهم صراحه، ضروري، حيت هذا الدفتر هذا كتشوفوا المؤسسه، كيشوفوا المدير، حيت ضروري خصو يعرفك انك خدمتي داك ال domaine. هنا يوسف الصديق ديالنا، تا هو كنوجه له تحيه، شكرا جزيلا، كان كيعاون الدراري في الكراجات ديالو، وشكرا جزيلا ليه حتى هو. هنا عاوتاني عندنا les modèles 7، عندنا entretien du système de voie de lubrification، هنايا réparation de moteur essence. هادو partie ديال الاستاذ كما قلت لكم. وهذا stage، هنا كنا خدمنا، كنا تعمقنا بزاف في stage. اي حاجة كنت كنتعلمها كنت كنجي نكتبها، اي حاجة كنديرها كنكتبها، ما كنزقل حتى حاجه. Dépose de moteur، démontage de la culasse، démontage de l'embrayage، échanger les vilebrequins usés، échanger piston 1 moteur Dacia، remontage du moteur، échanger huile et filtre بحال ال vidange، réglage de distribution، لا calage de distribution، démarrage de moteur et contrôle. هنايا كنا كنكتبو، يعني مثلا غنقولو مثلا الى شونجيت مثلا الزيت ديال boîte vitesses كنكتب système transmission، يعني داخل في système transmission. اي حاجة مثلا، اي حاجة كتخدمها كتخشيها في ال système ديالها. هنا كنديرو اي حاجة في ال système ديالها كتمشي. وهذا ال cachet ديالي، اول cachet غنكاشيه la société ديالي، حيت اول غنكري الشركة ديالي وطبعت الطابع ديالي كتفتح، يعني كنت كنقرا وفتحت الكراج ديالي، والحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى. و voilà، وبقينا خدامين، يعني كنخدم معايا الدراري اللي معايا، كيخدموا معايا وكنكاشي لهم، يعني عادي. هنا التتمة عاوتاني كذلك les modèles 8، كنا réparation moteur essence، réparation des moteurs diesel، يعني باقا داخل كان، يعني باقي، يعني هاد le système فيهم بزاف ديال الفروع، كنا كنقراوهم، كان كيقدمهم لنا الاستاذ بهاد الطريقه. ها هي، ها هما كذلك عاوتاني هنا هادشي كنا كنقراوه، وهادشي كنا كنستاجيوه. هذا هو stage ديالنا. هنا كذلك موديل امين déposer démontage. هانتوما الاخوان، عرفتي الاستاذ كيقريك هادي وكدير stage. هنايا عندنا réparation de moteur essence، diagnostic la faute dynamomètre et régime moteur، داخل في système كاين يعني diagnostic، réparation de moteur Golf 7، changer plaquettes et disque rotor، disque rotor، disque rotor يعني ديال القدام، ديك اللي كيجيو disque دايرين، échanger des voitures Porsche Cayenne. شنو شونجيناها؟ شونجينا pompe à eau، يعني بوبا الماء هنايا. Très bien, très bien, très bien. المهم بارتيات اللي بقاو هادو ديال الاستاذ، بارتيات اللي بقاو خاويين. صافي، هنا كيتسحب. هذا هو الدفتر ديال الطلبة ديال التكوين المهني. هذا دفتر مهم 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 بزاف للدراري. حاولوا انكم تكتبوا داكشي اللي خدمتوه، يعني ما يمكنش انك ما خدمتيش واحد الحاجة غتمشي تكتبها، يعني راه ضروري الاستاذ يناقشك معاها، والاستاذ يناقشك. اللهم خدم على راسك، ما فيها باس انه يعني تثبت انك الاستاذ انك خدام على راسك، وهذا من صالحك انت هي انك باش تخدم على راسك. Voilà، هذا هو الدفتر ديالنا. ال groupe ديالنا كان سميتو 101، ها هو هي. وكنشكر الدراري ديالي اللي قراو معايا، صراحة كانوا دراري واعرين، كنا كنخدموا على راسنا، كنا كنتابروا، كانت الخدمه، كانوا المعلومات، كنا صراحة يعني دراري زويونين في المستوى. كنشكر الدراري ديالي، الاساتذة ديالي هما كذلك. هذا دفتر الدراري مهم لكم بزاف اللي كيقرا في التكوين. هذا كما كنقولوا هذا هو الصورة ديالك، هذا هو الصورة ديالك. كيشوفوا المدير، كيشوفوا الاستاذ، كيطالع عليك، كيعرفك فاش من كراج خدمتي، شنو درتي، حتى الطابع كيشوف المعلميه اللي خدمتي عندهم، واش كنقولوا واحد المستوى عالي، يعني معلميه في واحد المستوى عالي، ولا في يعني غير مخبع. شي وحدين كيكونوا غير مخبع معاهم. هذا هو اللي كاين، هذا هو الدفتر ديالنا، هو هذا مع ذكريات صراحة، وجاتني حبيت انني نبارطاجي معكم. وشكرا على الفيديو، شكرا على المتابعة ديالكم، مع السلامة.